بتعرفوا إنه الحب مش بس للعشاق، الحب ممكن يكون لبيك، ممكن يكون لأمك، ممكن يكون لخيك، مش إنه اثنين بحبوا بعضهم وفقط. مولود الحمل شو بحب؟ مولود الحمل أكيد ناري، فبحب المعدن، جيبوا له بلاك سنساج. أما مولود الثور ما بحب إلا وردة وتعزمه على العشاء على شيء رومانسي. مولود الجوزاء بحب العطور، جيب له العطور الفرنسية. مولود السرطان يعني اللولو والمرجان وهيدي الاشياء، بحب الاحجار الكريمة. مولود الاسد كذلك الامر، بحب كل شيء معدن، بس بحب المعدن الاسود، يعني جيب له شيء اسود مع جلد. مولود العذراء اكيد بحب الاوركيديه. مولود الميزان تذكرة سفر، هيدي احلى شيء لانه بحب شم الهواء. مولود العقرب بحب الاشياء الفخمة. قوس بحب الورد الابيض وبحب كمان الياسمين. مولود الجدي ترابي بحب كل شيء اخضر، تجيب له اياه بينبسط فيه، شغله يحطها على مكتبه. مولود الدلو اشياء بتتحرك دائما، مثلا ساعة. مولود الحوت حط له شوية مصاري بالظرف وقول له خذ وجيب الهدية اللي انت بتناسبك، لانه بحب المصاري كثير.